الدين من ستراسبورغ، مرحبا سي بدر الدين. السلام عليكم سيمون. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا سي بدر الدين. السلام عليكم الاسطورة ديالنا ديال الوداد السي فخر الدين الرجحي. سيدي اخويا، لاباس عليك؟ والسي فخر الدين الرجحي راه ليك شوق ديال بصح. مرحبا. انا راه كنت حيت انا عقلت عليك، انا كنت صغير كنت تريني برجاء اكادير. وحدا داك ال terrain ديال سوق الحد ياك. ديدي، ملعب ديدي. عبد الله ديدي. اي، ديال عبد الله ديدي. عبد الله ديدي. oui، وانا ديك الساعة حيت الوالد الله يرحمه وكان المشجعين ديال الوداد وكان تيموت عليك وكان تيدينا صغير، وديك الساعة عاد شنو قليل، حنا كنا قلال اللي كنا وداديين في اكادير وداك الشيء. المهم من هذا المنبر انا عندي واحد التساؤل اللي تضرني في خاطري. دابا 4 الماتشات بقاو في البطولة ديال الوداد، الوداد ما لعب والو ياك. 6 الماتشات. بحال 6 الماتشات، بحال 4. المهم جوج زايدين عاوتاني راه. ولا نقول لك انا واحد الحاجة، دابا سي فخر الدين الرجحي في 2010 جابوه دار واحد الريمونتادا اللي ما دارش غوارديولا مع البارسا، جاب لنا بطوله فابور 4 الماتشات. وريني شي مدرب عنده بحال التاريخ ديال فخر الدين. انا ماشي انا جبنا، شوف احنا جبنا ماشي جبت. لا شو جبتيه. لا وخصنا نهضروا، شوف والله العظيم تنقولها لك ماشي زعما جبناها حنا، شوف جبناها حنا كمجموعة، شوف جابها هذاك المكتب اللي دار الاختيار، جبنا هذوك الناس اللي كنا حنا خدامين تما. انت والسي رشيد. اييه، وجابوا هذوك، شوف وجابوا هذوك اللعابه، هذوك الرجالة اللي كانوا تما. ولكن دوك اللعابه السي فخر الدين راه وصلوا حتى للدورة 26 وهما يهبطوا يديهم مع الزكي. انت زيدي ماشي يهبطوا يديهم. نقولوا احنا بالالمانيه neutralisieren، فهمتيني؟ داكشي اللي درتي انت ديال الالمان ماشي ديال المغاربة. نقول لك اللي كاين ياك باش يجي انا المكتب هذا. انت ذاك النهار داروا الجمع العام، اول سميه جبدوا فخر الدين الرجحي والاساطير. انتم تعرفوا فخر الدين الرجحي في داكشي ديالكم انتم في الغريبة وداكشي، علاش ما تعيطوش على السي فخر الدين؟ انت ديك 34 مليون اللي كانت ديال بنزرتي ياك كون عطاوك فيها 20 مليون، اقسم لك بالرب العظيم كون درتي لهم ثلاثية تاريخية هذا العام هذا. السي بدر الدين، انا دابا انت ما كتمشي انت لواحد المشكل اللي هو مطروح، هو شكون هو ذاك الانسان؟ لا غير السلطيه. لا انت تتحارب من اللعابه القدام ديال الوداد اللي وسط الوداد. لا اعوذ بالله، اعوذ بالله، انا بيني وبينهم على الخير والاحسان. هو شوف سي فخر الدين، احنا عندنا الشوفه ديالنا. عرفت ياك كاين بزاف. انا راه كاين في المانيا، حنا الحمد لله هنا تعودنا على الديمقراطية. اي حاجة. ايوا راك عايش في المانيا، ما كاين لا تخبى ما نتحشم من حتى شي واحد. الله يرضي عليك. ايوا هي bien sûr la franchise تما شي حاجة اللي كاينه. ولكن انت السي فخر الدين واحد الحاجة اللي ما عجبتنيش انك انت تتساعدهم ملي انت تتعطي اتساع. انت عارفك واحد السيد حدودي، انت من الناس قلال في المغرب في دوك اللعابه ديال الوداد وداك الشيء اللي حاشمين على عراضهم ياك، ولكن داك الشيء تستغلوه. واش فهمتني شنو نقول لك؟ لا والله العظيم. شوف انا غادي شكرا لك بعدا على التدخل ديالك. انت راك فحالك بحال واحد، شوف باش انت فحالك بحال واحد العدد كبير ديال الناس اللي كيطرحوا هذا السؤال، غير هو ما تقارنش. اذا كانوا هذوك اللي كتهضر عليهم ما كانت مكاتب مسيره. دابا انا ما كنظنش هادو غادي يقدروا راك عارف، راك ولا انا حاجة اللي عرفت كله المقام ديالو. انا عقلت عليك في 2000 و 2001، راه ماشي 2000 راه بغيتي منير يقول لك التواريخ كاملة ديال اكثر من مرة. انا ما بغيتش نجبد لك المسار ديالك كلاعب، حيت داك الشيء حنا نعرفوه وتعرفوا جدودنا ويعرفوا ولادنا ويعرفوا ولاد ولادنا. ولكن دابا ندوي على situation فاش كاينه الوداد. انت دابا كمدرب انا تيبان لي بلي راه ما كاينش شي profil في المغرب اللي يقدر يرجع ال moral للعابه، وانت خصوصا تيحترموك وعندك واحد الرؤية ديالك في شكل الولاد المدرسة، تقدر من هاد اللعابه دير. لا كاين احترام، انا متفق معك، الاحترام كاين الحمد لله، كاين الاحترام. كنطلبوا منك بزاف ديال جمهور الوداد انك انت دير ال CV ديالك المرة الجاية وتحطو مدرب. والله السي فخر الدين انت عارف القضية ما تديرهاش، هذه تا هما تتعجبهم. تيقول لك فهمتني السي فخر الدين، انت راه خاص يكون عندك واحد ال manager اللي يكون هو. حنا علاش انت ملي غتحط ال CV ديالك دربت الوداد في مرحلة راه من 2010 راه من ديك المرحلة جبت لنا البطولة، ومن وراها ان شاء الله دار ربي الخير ووصلنا لل finale، ومن وراها عاوتاني وصلنا دينا Champions League وكل شيء. وما عمرك انت جيتي في شي منبر وجلست تقول هذه باش تخدم هذوك اللي جالسين. ايوا انت اش قلتي لي قبيلة؟ انت عندك حدودي، انت واحد حدودي. ايوا انت كتقول لي انت وجهك وتهضر الاخلاق وتهضر على بزاف ديال الحوايج. ايوا اش غادي ندير لك السي عبد الصمد؟ وراه داك الشيء هما تيستغلوه السي فخر. اخويا استغل، شوف السي عبد الصمد يستغلوا ما يستغلوش والله العظيم. بدر الدين اسمح لي اخويا باش انا ما عندي ما ندير، انا ما تربيتي دايرة بحال هكا. عارفين. ما عندي. شوف، واش انت غادي تبدلني حتى وصلت لهاد l'âge عاد غادي تغير لي عقليتي راه شوف، انا شوف واحد القضية نقول لك. الوقت تطورات. عندك تشوف، حنا راه مع الناس وهذا الجمهور ديال الوداد هنايا ومساكن كيغوتوا وكيناديو، attention باش نعطيهم تما حقهم نهار وما طال وما كان. ولكن عاوتاني لا، سي فخر الدين، سي فخر الدين، نقول لك واحد القضيه، الشيء هادو كلهم، هادو اللي تيبان لك في السوشيال ميديا، هادو ماشي وداديين. ما كاين علاش هادو كاملهم زعما تمسحات لهم الذاكره. كون داروا غير واحد 3 ايام شي موجه، بغينا فخر الدين، كنا مكتب راه عيطوا لك وكل شيء، واش فهمتيني؟ يا ودي، اللي بغى فخر الدين يجي عندي انا، قال لك السي بدر الدين. واه سي منير، الله يهديك، الوالدين ما تحبسوش على رزقو، راه هو راه مازال عنده ما يعطي الوداد، واش فهمتيني شنو نقول لك؟ اسمح لي سي منير. لا، شوف، العقد شريعة المتعاقدين. داك الشيء اللي كاين. انا كاين الشرط الجزائي. رشيد حياك راه cousin ديال الوالده. ايوا صافي، ها منكم ليه. تحيه سنوفل، ياك؟ تحية سنوفل. تحية ليه. الله يبارك فيك خويا، الله يحفظك، بارك الله فيك اخويا، بارك الله فيك. ايوا المهم هادشي اللي كنتمناو منك السي. ايوا يكون خير ان شاء الله، يكون خير. ايوا انت قصرتي الطريقة بدر الدين كاع. الله العظيم. الا كاين شي ودادين حرار وفاجي ديال الانستغرام وداك الشيء، وديروا موجات، غير ديروا 3 ايام ضيف النبي، 3 ايام ديروا السي فخر الدين 3 ايام وتفرج، اقسم لك بالله داك باش داك البرناكي واللي ما تيجيو حدا الباب ديال الدار. ايوا. فهمتيني؟ والمهم احنا ما بغينا والو، بغينا السي فخر الدين وصافي، وبغيناك انت تمشي للميريكان. شوف ميريكان، واش مشيت كنتي في ميريكان في مشيت. 94، ياك؟ لا لا، هاد العربة اللي كنت مؤخرا. وحنا لا، احنا دابا كجماهير وداد. انت زعما بغيتي الحضور يكون، ايوا ان شاء الله، ما عرفتيش. رشيد الداودي. ما عرفتيش، ما عرفتيش. تحية لك بدر الدين. الله.